السلام عليكم. آخر مرة كنا شرحنا الكونسبت بتاع الكولينج تاورز، والنهاردة إن شاء الله هنشرح أهم الكلاسيفيكيشنز اللي احنا بنقسم عليها الكولينج تاور. طيب أول حاجة بنقسم عليها الكولينج تاور according للإير تو ووتر فلو، يعني الإير والووتر بيتحركوا ازاي مع بعض. طيب أول نوع عندنا اللي هو الكروس فلو. زي ما هنشوف كده الووتر بينزل من فوق المية اللي محتاجة تتبرد، والهواء بيدخل من الجنب وبيتحرك بالعرض لغاية ما يوصل للنص ويطلع. فالفيلينج بيبقى من على الجناب، والدخول بتاع الهواء من على الجناب، والهواء بيتحرك كده بزاوية 90 مع المية اللي نازلة، وبعد كده بيبدأ يطلع لفوق يتسحب من المروحة، أو لو كان المروحة من تحت بيتضخ بالمروحة من فوق، والمية بتنزل من الفيلينج هنا تختلط بالهواء وتنزل تحت. ده اسمه الكروس فلو. طيب الكاونتر فلو او النوع التاني اللي احنا بنقول عليه، بيبقى الفرق ما بين ان المية بتنزل من فوق زي هنا بالظبط، بس الهواء بيتحرك في اتجاه زاوية 180 مع المية اللي نازلة، والفيلينج بيبقى مالي المنطقة دي كلها، مفيش حتة في النص فاضية، والتلامس ما بينهم بيبقى خابطين في بعض، يعني ده نازل وده طالع بالظبط. طيب نشوف صورة كده أوضح شوية. ده شكل الكروس فلو. هنلاقي حجمه بيبقى أكبر شوية في الأغلب، بيبقى الفيلينج واخد زاوية كده من على الجناب، الفيلينج بتاعه بيبقى من على الجنبين، النص بيبقى فاضي تمام. الهواء بيخش من هنا، والمروحة الأغلب بتبقى فوق، أو ممكن هنشوف السلايد اللي بعديه بيبقى ممكن تبقى فين تاني. الهواء بيبدأ يدخل من هنا، والمية بتبقى نازلة، والمية الساقعة بتتجمع تحت هنا. المية السخنة جاية والهواء داخل هنا، يبدأ يطلع فوق وبيتجمع تحت تاني. طيب على الناحية التانية الدرافت كاونتر فلو، بيبقى المية بتترش من فوق، في هنا فيلينج بكامل المساحة، والهواء بيدخل تحت يطلع كده يتسحب، فيبقى الزاوية ما بينهم 180 بالظبط. وطبعا الهواء المية الساقعة بتتجمع تحت وتتسحب تاني عادي. طيب ده كان أول تصنيف. تاني تصنيف بيبقى according للفان لوكيشن، مكان الفان بتبقى فين. فعندنا أشهر نوعين اللي هو الفورسد درافت، بتبقى المروحة تحت مكان دخول الهواء، أو الانديوزد درافت اللي هو بتبقى المروحة فوق مكان خروج الهواء وبتسحب الهواء من تحت. طيب ده شكل اهو الفورسد درافت، المروحة بتبقى مكان الهواء ما بيخش من تحت، وده الانديوزد درافت. ده طبعا اشهر، هتلاقيه موجود اكتر، يعني يمكن بنشوفه اكتر، بتبقى المروحة موجودة من فوق. طيب دي كده الانواع اللي عندنا، وان شاء الله المرة الجاية هنكمل في الكولينج تاور برضو. نشوفكم المرة الجاية بإذن الله.